الحاجات دي ليكم انتوا، وبرضو الحاجات دي ليكم انتوا، والشنطة دي ليكم انتوا، واكيد مش هنسى دول كمان برضو ليكم انتوا. دي كلها هدايا ليكم انتوا، وهقول لكم دلوقتي ايه كل الحاجات دي وهفرجكم عليها. مش هعرف اوريكم كل حاجه بالظبط، بس انا عامله مسابقه كبيره جدا فيها اكبر عدد من الحاجات او المنتجات ليكم انت. كل اللي هتعمليه في المسابقه دي هتعملي فولو لكل حاجات الاول، الصفح اللي انا هسيبها لك دلوقتي هتلاقيها جنب اسمي كده عامله لهم منشن، هتعملي لهم فولو وهتعملي فوق منشن لثلاثه من اصحابك، وفي بنات كتيره هتكسب منتجات سكين كير، ماسكات، حمامات مغربي، سيرم، بيرفيومز، مسكات، في ايه تاني عندنا؟ في حمامات زيوت كتيرة، استنوا اوريكم حمامات زيوت كتيرة من براند، يعني معانا روانا، معانا فرايداي، معانا سكين كير بيوتي، برضه هسيب لكم من شغال شانيل لو اتلخبطت في حاجة، معانا كيرلي ستور، في بعتة، حاجات كتيرة للبشرة وللشعر وحاجات كده كتيره قوي. معانا كمان ايكوبيل بعتة غسولات وكريم مرطب للبنات، معانا من جلو اواي 4 بادي ميست من جلو اواي، هنكسب 10 بنات، كل بنت تقريبا هتاخد من 3 ل 4 منتجات. معانا من ليدي ستور، من ليدي دراجز ماسكات، وكمان 5 كروت او فاوتشر كده لتنظيف بشره. في بنات بس دول الخمس بنات دول اللي ساكنين من قريب من حلوان هم اللي يتواصلوا معايا عشان المركز موجود في حلوان. ومعانا كمان لوشن من جلو اواي، واخر ما حاجه معانا بيرفيوم، 3 4 ازاز بيرفيوم هيوصلوا لنا كمان شويه. زي ما قلت لك كل اللي هتقدري عليه عشان تكسبي كل الحاجات الحلوه دي وهوصلك لحد البيت ومن غير اي مصاريف شحن، هتعملي فولو للصفحه اللي هسيبها لك دلوقتي اللي هي اصحاب البراندات ديت، وتعملي منشن لثلاثه من بنات اصحابك، وهختار عشوائي من البنات اللي عملت حاجات ده تبعتلي سكرين شوت، وهختار 10 بنات اختيار عشوائي جدا والحاجة توصل لهم ببلاش. في الاخر كده حابه اقول كلمه، انا حبيت اعمل المسابقه دي عشان افرح اكبر عدد من البنات تجرب منتجات كتيره نفسها ان هي توصل فيها او نفسها تشوفها، سواء بنت مش قادره تكون معاها فلوس او اي ظروفها مش سامحه تجيب الحاجات اللي احنا دايما بنعرضها، فحبيت كلنا نفرح، كل افرح اكبر عدد من البنات. وان شاء الله دي مش هتبقى اخر مسابقه، لو عملتوا لايك وشير وكومنتات كتيره وطلعتوا الفيديو ده كويس جدا هعمل مسابقه تانية هتبقى كل شهر ان شاء الله، واكسب اكبر عدد من البنات. وفي الاخر بحبكم قد الدنيا كلها.